تعبت مع حسن. حسن تعبت معه. زبط زبطها هون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. روحي روحي جيبي معك. حاجة غلط تاني حاجة. جيب لك اياه. تحبي العطور؟ أفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أطعمنا من طعام الجنة واشربنا من شراب الكوثر يا أرحم الراحمين. اللهم شاف مرضانا وعاف مبتلانا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على الصيام والقيام. رمضان في تركيا إن شاء الله كتير كويس. نحن رمضان بسوريا إن شاء الله رمضان الجاي بنكون في بلادنا. إن شاء الله رمضان الجاي بنكون في بلادنا، ورمضان تركيا ورمضان سوريا يعني كويس، والحمد لله رب العالمين. ونحن هون بنشكر الحكومة التركية على استضافتنا بهذا البلد الآمن، والحمد لله رب العالمين. نحن قضينا صرنا هون 8 سنوات من وقت ما صارت الحرب، جينا على تركيا ما تغير شيء علينا أبدا. رمضان كويس والحمد لله، الأتراك ديرين يعني عم يديروا بالهم علينا، والحمد لله رب العالمين. نحن هنا يعني عنا أجواء رمضان في سوريا وأجواء في تركيا يعني عيني، الحمد لله رب العالمين. في عنا كل يوم قراءة جزء قرآن، عنا صلاة التراويح وعنا التهجد، وهون كل يوم بنروح نحن في تركيا على صلاة الفجر نقرأ جزء من القرآن، ويكون الأتراك كلياتهم مجموعين وبنقرأ جزء. يعني مثل عنا بسوريا إنه رمضان شهر الرحمة وشهر المغفرة وشهر البركة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. ونقول كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان واجعلنا من عتقاء شهر رمضان يا أرحم الراحمين. والله يجزيكم الخير بجاه الحبيب محمد، وشكرا لاستضافتكم هون في تركيا، والله يجزيكم الخير. So والله صار لنا 7 سنين هون في تركيا، الحمد لله رب العالمين. كل رمضان بنقول إن شاء الله سنة الجاي بنرجع بلدنا، وسنة الجاي بنرجع بلدنا، وهي 7 سنة ونحن هون في تركيا، الحمد لله رب العالمين، الله كرمنا. وإن شاء الله بنرجع سنة الجاي على بلادنا ونرمضن ببلادنا. ورمضان بيقولوا شهر الدعاء وشهر الرحمة، يا رب يغفر لنا يا رب. وشكرا لأخواتنا الأتراك، وشكرا لكل يعني هيك بساهم بأعمال الخير يا رب.